السلام عليكم، كي درتو البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. احوالكم؟ غادي نبدا معكم ان شاء الله اليوم فيديو جديد. غادي نديروا هكذا روتين اللي كتعجبكم، من نوع الفيديوهات اللي كتحماقوا عليهم وتطلبوهم لي دائما في انستغرام. وبما انه رمضان وعندنا 70,000 حاجه خاصها دار، فقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم عاوتاني نهار اخر. اليوم ما شاء الله لقيتو غنبارطاجي معكم كيفاش كيدوز عندي النهار ما موجداش الفطور والدار مقربله وعندي كوموند ديال لي غوفر. غادي نهضر معكم وغادي نخدم لان عندي الوقت محسوب. ودزت باش خليتهم كيخمروا، غسلت الماعن، مشيت طرفت الدار بحكم انني صايمه غير انا وليداتي. ايوا مازال صراحه كنفكر نجيب معايا شويه السردين، منها ياكلوه هما ومنها نفطر به حتى انا مع شي سالاد. وما نعرف انا كنفكر كما قلت لكم النهار غادي يكون ما كاين فيه لا منو ديال الفطور لا حتى شي حاجه، ما دايره حتى شي بروغرام، ما دايره حتى شي بروغرام للفطور، من غير انه خصني ندير اون كوموند ديال لي غوفر نوصلها هاد النهار هذا قبل من الجوج. و او ميم طون عندي ليفريزون دي تيرموميكس، غير غادي نصيفطها ان شاء الله بحول الله. المهم غادي تبقاو معايا تشوفوا نهاري كيفاش غادي يدوز. خليكم معايا. صافي البنات، انا دابا بديت كنطيب فيهم. هنايا هذه العجينه هكذا كتكون، ها هما كيطيبوا، كنحطهم نكمل الطياب ديالهم. و او ميم طون كنطرف الماعن، نغسل هادي نغسل هادي اللي تحطات كنغسلها. هكذا البنات كوزينتكم كتبقى نقيه. وحتى من بعد منين ندخل من الزنقه ونبغي نبدا الفطور غنلقى الدنيا نقيه، يعني تا مورالمون غنكون مرتاحه انني نخدم وانا زعما ما كاينش الروينه والماعن حدايا وداكشي كامل. نعم ماما. صافي البنات، هنايا انا هما لي غوفر ديالي درت لهم الشوكولا ودرتهم في الثلاجه حتى بردوا. ودابا كندير لهم هاد البابي كويسون باش ما يتوسخوش. ويا اهلا ويا سهلا. عييت من قبيله وانا كنجري مشيت حطيت درت لا ليفريزون للسيده ديال لي غوفر، ساليت جيت للدار، جيت راجعه في الطريق راجعه قلت اجي ندوز عند واحد صاحبتي نطلع عليها، ما شفتهاش من هذه مده ونيت كان باقي الحال على ولدي. ايوا بسلامتكم. اميره شاده معنا الايقاع. اميره اش كتقولي؟ المهم قلت لكم قلت غادي نمشي عندها باش نشوفها هكا، وعاد الوقت اللي نسالي معاها نلحق على ولدي. يلا وقفت في الباب لاباس بخير ما شفيوني، قلت لها نسيت ما حطيتش لا كوموند ديال التيرموميكس لا ليفريزون ديال السيده، كان خاصني نحطها في اس دي تي ام. ايوا صافي عاد رجعت كنجري. صافي ما بقى لي ما نصور لكم لا ليفريزون لا ديال لي غوفر ديال تيرموميكس. ايوا المهم دابا حطيت لي غوفر الحمد لله. كيضيع فراسكم هادشي والله الا كيضيع الوقت بزاف بزاف بزاف. دابا تقريبا نقولوا شي 2 سوايع ونص
بجوج سوايع ونص، وانا غير كندير هكذا لي ليفريزون ما بين هنا وهنا وهنا. شوفوا لدرجه والله الا وجهي مع حبست ليكرون اللي كنت كندير اخر مره، كانوا قالوا لي البنات عليه بزاف البنات صيفطوا لي في انستغرام. الا ما كنتوش داخلين عندي الانستغرام انا غنحطو لكم هنايا. بزاف البنات دخلوا عندي الانستغرام وقالوا لي بان ليكرون اللي كندير راه كيلعب في الغده الدرقيه ولا كيخربقها. وافيكتيفمون واحد السيده مسكينه اللي كانت بزاف هضرات لي عليها، اول وحده هضرات لي عليها في انستغرام كانت مسكينه دازت غير مده وعيطت لي قالت لي راه لقيت عندي الغده الدرقيه فريمون، وهي كانت كتستعملو مده، ولكن البنات راه خطير. صافي البنات انا دخلت للدار، عجنه ثانيه دابا غادي يبداو يخمروا، وانا غادي ندير غنصايب فطوري. هنا غادي ندير باش نعبر، عندي السيترو الحليب، غنصايب لي كريب حلوين، غادي نزيد عليها 225 غرام ديال الدقيق. البنات اليوم ما كاين لا تاويل لا حتى شي حاجه، ما غيقدنيش الوقت باش نوجد فطوري، باش نزيد الدقيق، معلقه كبيره ديال السكر، شويه ديال الفاني، كبسه ديال المليحه، هنايا عندي معلقه كبيره عامره ديال الزبده، وجوج بيضات. هذا غيكون ان شاء الله، غنحط الفيديو كما هو، ما غادي نزوقوا فيه ما حتى شي حاجه، باش تشوفوا بان ملي كتكون الخدمه كاينه زرب. بالخصوص صراحه اني كان عندي النهار زعما عندي ليفريزون وحده، حتى لاخر لحظه عاد جاتني ليفريزون في اخر لحظه، وصراحه حيت حدا راسي قلت ماشي مشكل، غير هو خصني نخفف يدي باش نقدر نوجد فطوري ونهبط ندير لا ليفريزون مواليها. صافي البنات هنايا غادي ندوزو نديرو لي شوسون. غنحتاجو 300 غرام ديال الدقيق، لي شوسون كيجيو ساهلين، والبنات عرفتي بالنسبه للبنه يا سلام، حتى هذا الوقت كدور عندي الشمس الكوزينه صراحه كنتخلص، وعاد حيدت الخاميه، باغا ندير خاميه زوينين، وعرفتي والله الا تكرفيصه معاهم. المهم 300 غرام ديال الدقيق، هنا غادي نديرو مليحه، غنديرو الابزار غير رشيشه، نديرو بيضه، كنديرو كلشي المقادير دقه وحده، وكندلكو غنديرو جوج فرماجات، كنصايب الفطور، صايبي بخير. كنصايب يامي موتا ما كانش. ومعلقه ديال لاموطارد، ومن بعد غادي نزيدو الماء. نساليتي عطاني واحد. غنزيدو شويه ديال الماء ندلكوه، وعاد ديك الساعات نطلع عليه وتبقي غدا وكتزيدي شويه بشويه حتى يتدلك كامل. البنات انا هنا درت بصيله، صافي هنا درت جوج بصيلات، بدلت فيهم البلايص لان لي كريب كيطيبوا على مهل.
درت 2 بصيلات. ودابا غادي ندير واحد البرويه نزيدها معاه حتى هي. انا راه قلت لكم منين كيوصل الموسم ديال البواغو كنقيه كنديرو في السلوفان وكنديرو في الثلاجه، يعني كيكون عندي ديما موجود مغسول مسالي. كتحيدي له داك الشعاور ديالو وكديروه في السلوفان وكتخليوه. غنزيدوه فوق من هاد البصيله. شتي البنات علاش الصباح قلت لكم شحال مزيان الواحد ما يخرجش تيخلي الدار نقيه؟ صراحه كتكون احسن بكثير. انا دابا دخلت الدار نقيه ولا بلوتو الكوزينه، لان هي الكوزينه هي عماد الكوزينه، هي عماد الدار. ملي كتكون الكوزينه نقيه هاز باش نهضر معاكم، ملي كتكون الكوزينه نقيه الدار كلها كتكون مجموعه كتكون مقاده. دابا انا كنصايب هنايا الحشوه ديال لي شوصون. درت 2 بصيلات ودرت البواغو. هنايا ها هما كيطيبوا لي فخير. تما سلقت واحد شويه ديال الكينوا باقي كنفكر فياش غادي نديرها. الاول قلت الروز، شويه قلت الروز ما غاديش ناكلو، والله ما نعرف، باقي كنفكر فياش غنديرها. نقدر ندخلها مع العصير. انا العصير البنات غنديروا اليوم ان شاء الله 2 ديال الاعاصير ياك، لان ما كاينش نفطر شي حاجه اللي هي كبيره. خيسو والليمون غنعصرو، كورجيطه، نص خياره ونص حامضه، عريش ديال النعناع. وهذا الشيء كله كنشدوه كنديروه في مولينكس ونطحنوه مزيان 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 حتى كيتجانس كلشي داكشي مع بعضياته وكنصفيوه. عرفتي البنات هذا والله العظيم الا كلاوه وليداتي البارح ماكو عليه. انا الصراحه ما درتش العسل، درت السكر. ما كيجيني العسل واخا هكذا كيبدل المذاق ديال العصير وصافي. دابا انا غادي نوجد هذا الشيء العصير باش غير نرجع نطحنهم. هانتوما معايا. صافي البنات هنايا انا جيت درت ديك البصيله مشحره. البصيله شحرتها الملح وشويه د البزار فقط. البنات هنا درت السوسيس وغندير ما شحرتو ما حتى شي حاجه. علاش؟ لان السوسيس كيطلق هذاك ليدام ديالو، وغادي منين كنديرو لداخل كيجي فيها رائع وكيفزكها وكيطلق فيها البنه ديالو. يعني ديك الليدام اللي فيه ما كيكونش مشى لينا في المقله. صافي غندير هكا. وهنايا خديت فرماج هكذا فروماج ساندويتش كنديرو هكا. انا كيعجبني صراحه الفرماج كندير هكذا بزايد. سينو هذه راه تقدروا مازال تقسموها على 2 الا بغيتو. بالنسبه للتزيين كل واحد يزين باش ما بغى. انا هنايا عندي اقرب حاجه عندي هي البافو. غادي ندير هكذا دايره ديال البافو. صافي البنات هنايا صراحتي الناس صوتي مبقيتش كنسمعو. هنايا انا غادي ندير عصير ديال الليمون. غادي نزيد معاه شويه ديال الماء غير باش يحيد ديك لاسيديتي ديال الليمون على قبل وليداتي داكشي متبقاش مجهده ونيت على قبل الصيام. 1 3 4 غادي نزيدها وغنطحن مزيان مزيان واحد دقيقه وانا كنطحن هنا في تيرموميكس. سينو البنات اللي عندهم مولينكس المهم طحنوا مزيان صافي. وديك الساعات ها هو العصير ديالكم موجود. غادي نزيدو شويه ديال السكر لان الخيزو محلوش. غادي نزيد شويه ديال السكر صافي وغادي نطحن ونرجع لكم.
شوفوا انا نسيت راسي وقلت كنصور. ها نتوما البنات، هذا الخيار ياك، هذا الكورجيت باقي خضر، كورجيطه وحده خضره ما تسلقوها ما حتى شي حاجه، ونص حامضه كما وريتكم قبيله. هذا راه قسمتها على جوج، هذا وهذا واحد اخر، المهم ما عرفتش فين هو. درت شويه ديال السكر، غادي نزيد عريشات ديال النعناع، وغادي نطحن كلشي. عريش ديال النعناع وغادي نطحنو. ها نتوما البنات، ها هو تطحن راه فريمون مع تيرموميكس لي جو كيوليو خطيرين. شوف كي غادي تشوفوا هنا. غادي نصفيه باش هكذا يقدروا وليداتي يشربوه، لانهم ما كيبغيوش هادشي اللي كيكون هكذا محبب. صافي البنات، هنايا جيت باش نصايب لي كريب. درت هنا نسلي كراميل ياك. صافي البنات، وغنحطو هكذا غير شويه ديال البنات باش ما يجيناش مجهد. هيا البنات، لي شوسون عرفتي شنو رطيبين، وهذاك السوسيس طلق الماء ديالو جا غزال. انا غادي نحل لكم واحده دابا نيت قبل ما نبدا ناكل. لا نصدق ناسيه، راكم عارفين غير كيأذن. ها نتوما شوفوا كي كيجيو دايرين، سخون كيجيو غزالين. شوفوا الفرomage يا سلام، والسوسيس راه طايبه البنات. ها نتوما شفتي. صافي انا غادي نكمل التوجات ديال الطبله، نتلاقاو في طبله الفطور. البنات ساليت الفطور وجدتو كامل، والاذان باقي ما يأذنش، باقي عليه واحد 5 ولا 6 دقائق. غنطرف هاد الماعن باش تبقاو كوزينتين. صافي بنات، هذا هو الفطور ديالنا. عصير ليمون وخيزو، عصير لافوكا في نظر الاطفال. برير الداتاي هذا الصراحه درتو غير الا بغيت نتنشوي عليه وصافي. هذه ميلفوي وحليوه جبناها معنا، سليلو، الكريب، لي شوسون، تميرات، بريوات، شبيبيكيه وصافي. الله يجعل البركه، الله يتقبل الصيام يا ربي، وبصحه فطوركم. صافي البنات، قبل ما نسد لا فيديو ديال النهار غنوريكم غير سحوري. هنايا درت واحد ياغورت دانون ديال البنان، ندير فوق منه واحد المعلقه عامره ديال حبوب الشيا ياك، وغنزيدو هادي غنخلطهم مزيان. صافي غنخليهم بحال هكذا، غنخليهم يشربوا حتى الفجر، وغنزيد عليهم بنانه، شويه ديال الفريز ولا الميرتيل ولا الفرامبواز ولا اللي عندكم، ولا طريفات ديال التفاح اللي عندكم متوفر. صافي وتاكلوه كيحيد العطاش، كيحيد ديجا الفوائد ديال حبوب الشيا راه لا تعد ولا تحصى، وزيدي عليها حتى الكينوا حتى هي فوائدها خطيرين. صافي غنخليه انا دابا هكا هنا، غنسد معكم الفلوق. تصبحوا على خير، ونتمنى ان شاء الله يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. اذا عجبكم ما تنساوش تخليوا لي بزاف ديال لي لايك،
وتخليو لي ميساجاتكم، تقولوا لي شنو تبغيو تشوفوا، شي حاجات اخرين في القناه ديالي. من هنا الفيديو الجاي كنقول لكم تهلاو فراسكم، السلام عليكم.